السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي نشوفوا شحال شاط لينا في السيمانة الثانية ديال افريل وناخذوا مصروف السيمانة الثالثة ديال افريل، وما تنساوش تابوناو وتخليو لي les j'aime ديالكم، ويلا نبداو الفيديو. وكيف ما قلت لكم في مقدمه الفيديو، اليوم غادي نشوفوا شحال شاط لينا في السيمانة الثانية ديال افريل. المصروف ديال السيمانة الثانية ديال افريل كان هو 110 دراهم، وغنشوفوا شحال شاط ليا منها. donc كيف ما كتشوفوا شاطت ليا 40 درهم. وشحال نشوفوا شحال شاط ليا في الصرف. donc شاطت ليا 10 دراهم في الصرف. المجموع اللي شاط ليا في السيمانة الثانية هو 50 درهم. هاد 50 درهم شاطت ليا كاملة من l'enveloppe ديال هدى. donc transport استعملته كامل وهدى شاطت كاملة، donc شاطت ليا 50 درهم من المصروف ديال 110 دراهم. بالنسبة لهاد الفلوس هادو كيف ما العادة وكيف ما والفتو غادي نديرهم في l'enveloppe ديال rollover حتى لاخر الشهر، عاد كان نفرقهم اولا نصرفهم على حسب داكشي اللي بغيت. donc هنايا غادي ندير كيف ما كتشوفوا déjà كاينين فلوس السيمانة اللي فلوس اللي شاطوا ليا في السيمانة الاولى ديال افريل اللي هي 65 درهم، وغادي نزيد عليها هاد 50 درهم وغادي يولي المجموع 115 درهم اللي شاطت ليا جوج السيمانات الاولين. donc راني غادا مزيانه، شاطت ليا 115 درهم، راه une somme زوينة. donc بالنسبة لهاد الفلوس هادو كنفكر ان شاء الله انني نديرهم في l'enveloppe ديال ال shopping في shoes بالضبط، حيت باغا نشري واحد الصنداله. وبالنسبة لهاد الفلوس فانا كل مرة وفين كنقرر انني نخسرهم على حسب الاولويات ديالي، ولا مثلا شي حاجة اللي كنت واقفة عليها. فمثلا انا دابا واقفة على صنداله كيف ما كتعرفوا، دابا دخل يعني سخن الحال، فبغيت نشري شي صنداله هكا صيفية تكون يومية للخدمة وداكشي، تكون مريحه. وصراحة عجبتني واحد الوحدة دايرة 180 درهم، فقررت انني نجمع ليها الفلوس من هنايا ونزيدها على داكشي اللي في l'enveloppe ديال ال shoes باش نشريها. donc دابا غادي ندوز باش نقيد هادشي اللي قيدت déjà في rollover غنقيدو هنايا. donc في ال week-end الثاني كانت عندي 60 درهم في البوس، خسرتها كاملة ما شاط ليا منها والو. بالنسبة ل meal zéro، وبالنسبة للهدى ما خسرت منها والو وشاطت ليا 50 درهم كاملة. donc ال budget ديال السيمانة الثانية كان هو 60 زائد 50 اللي هي 110 دراهم، بحالو بحال ال budget ديال السيمانة اللي قبل. donc قلنا ال budget كان هو 110 دراهم، خسرت منها 60 درهم ديال transport وشاطت ليا 50 درهم. donc المجموع عندي اللي شاط ليا في هاد جوج سيمانات هي 115 درهم. ودابا غادي ندوز باش ناخذ مصروف السيمانة الثالثة. donc بالنسبة للسيمانه الثالثة هنا في ال transport صراحة ما حطيتش الثمن هو هذاك، حيت انا بالنسبة لي هاد جوج السيمانات الثالثة والرابعة غتكون فيهم العطلة ديال العيد، وانا ما عارفاش امتى بالضبط غنجلس وامتى غادي نخدم. donc درت ليهم السيمانات بجوج بعضياتهم 70 درهم، قسمتها عليهم بجوج. donc بالنسبة لي انا في السيمانة الثالثة غادي ناخذ 60 درهم ديال ال transport بحال راني غادي نخدمها كاملة، وداكشي اللي غادي يشيط ليا هو اللي غادي نخدم به في السيمانة الرابعة. وبالنسبة للهدى غناخذ 50 درهم كيف العادة و meals zéro. donc غادي نبدا باول حاجة voiture. قلت هنايا غادي ناخذ 60 درهم، ولكن c'est sûr راه كاينه العطلة ديال العيد، donc راه غادي نجلسو ما غاديش نخسرها كاملة، وداكشي اللي غادي يبقى ليا منها غنزيدو على 10 دراهم اللي بقات وغادي نخدم به في السيمانة الثالثة. donc هنايا كيف ما كتشوفوا ما عنديش الصرف باش ناخذ 60 درهم، donc غنمشي نرجع لهداك l'enveloppe ديال rollover حيت دابا عندي فيه الصرف وغادي نصرف منه، puisque اصلا يعني ما محتاجاش انا فيه الصرف. donc انا صرفت 50 درهم هكا غادي نقدر ناخذ 60 درهم من l'enveloppe ديال voiture، وغتبقى ليا كيف ما كتشوفوا 10 دراهم في l'enveloppe ديال voiture اللي غنزيد عليها داكشي اللي غادي يشيط ليا في السيمانة الثالثة من transport باش نكمل به. انا صراحة زيتهم كاملين غير احتياط باش ما تخصنيش حتى شي حاجة. بالنسبة للهدى غادي ناخذ منه حتى هو 50 درهم، حتى هو ما فيهش الصرف، وغادي نرجعوا l'enveloppe ديالنا rollover باش نصرفوها. يعني كتحاولوا في هاد la méthode ديبانيو راسكم باش تلقاو الصرف وداكشي، يعني ديما كتلقاو عندكم الصرف فين تصرف، كتصرفوا لراسكم. Donc انا صرفت هذيك 100 درهم على جوج، وغادي ناخذ 50 درهم و50 درهم غنرجع l'enveloppe للسيمانه الرابعة ان شاء الله. وهكا كنكون خديت مصروف ديال السيمانة الثالثة ديال افريل اللي هو كيف ما كتشوفوا 110 ديال الدراهم، بحالو بحال السيمانة اللي قبل. واللي غيشيط ليا من transport غادي نخدم به في السيمانة الرابعة، واللي غادي يشيط ليا من هدى غادي يمشي لل rollover. وهذا ما كان بالنسبة للفيديو ديال اليوم. Donc هاد الفلوس هادو غادي نديرهم في البزطام ديالي كيف العادة، هما اللي غادي نصرف. وكان هذا هو الفيديو ديال اليوم. غادي نشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي اللي غادي يكون فيه مصروف ديال، يعني نشوفوا شحال شاط ليا، وغادي يكون فيه مصروف ديال السيمانة الاخيرة ديال افريل. صراحة هذا افريل حسيت به دغيا داز، مارس داز طويل طويل بزاف مبغاش يسالي، ولكن افريل هو غادي. وكنتمنى لكم عواشر مباركة ان شاء الله، وتعيدوا وتعاودوا، والصحة والعافية للجميع ان شاء الله، ونتلاقاو في الفيديو الجاي. السلام عليكم.